السلام عليكم الاخوان. طريقه النصب اللي مشيت فيها لواحد السيد 5 ديال المليون وما عندوش غير موظف تيخدم ديك 4500 درهم وعنده وليدات، مشات له 5 المليون. بقى فيا بزاف وقلت والله تنحط هاد story ديالو ربما نفع شي حد يلا غتوقع ليه، لانه هاد القضية راه واقعه بزاف وانا في راسي زعما شحال هذا، ولكن ملي تواصل معايا قلت والله حتى غادي نعاودها لكم. الاخوان واحد السيد تواصل معايا مشات له 5 ديال المليون بطريقة يعني تقدر تجيك انت غبية، ولكن راه بزاف ديال الناس راه ما عندهمش دراية كاملة بال social media ولا بالانترنت ولا بالتليفون ولا راه الا كنت انت عارف راه كاينين الاف ديال الناس ما عارفينش. مع لك الا ت partager هاد la vidéo، انا ما عندي غرض partager ولا ما ت partager ش ولا دير commentaire ولا ما كنربح والو من هادشي اصلا، اقسم بالله ما كنربح شي حاجة من هاد الفيديوهات، غير ممكن يعني تنقد 3 ولا 4 ديال الناس من هاد الطريقة هادي، لانه ولات صراحة ولاو الناس تيبدعوا في طرق النصب، كاين الابداع في طرق النصب. هاد السيد هذا ما علينا موظف كيجمع فليسات وكان مهووس بالربح من الانترنت، يعني بغى يربح حتى هو من الانترنت. دوك غرارين عايشه كيف ما تنقولوا لهم، كي scraper فسميت كل مرة يطلع ليه واحد كيفاش تربح 1000 دولار في الدقيقة، كيفاش تربح 10 مليون في الساعة. عنساو هادشي، بغى يربح من الانترنت بقدر ما هو مهووس، يعني تشد لهاد الناس في الصناره. صيفطوا ليه واحد الناس في تيك توك بانهم شركة ديال يعني site ديال زارا تقريبا، site ديال زارا، باش يدخل يت affilier معاهم ويبدا يخدم ب l'affiliate، يعني الربح بالعموله، التسويق بالعموله، يعني غادي يولي يدير واحد المهام وغيولي يربح عليهم الفلوس. مزيانه. شوفوا الطريقة كيفاش بداو، قال له انت راه ما غتخلص والو، غادي تجرب وإلا عجبك الحال تولي خدام معانا. السيد قال مزيانه هاد القضية، ما غنربح والو، ما غادي نخلص والو ونبدا كنربح مخيرة. المهم بداو خدامين، عطاوه واحد ال lien دخل ليه على اساس انه site عالمي، راه زارا راه site عالمي، ولكن داك ال lien ديال واحد ال site privé ماشي داير زارا الحقيقي، يعني site privé تدخل له غير انت وهذاك اللي مدخلك، ما تشوفو حتى واحد اخر. انا ملي صيفط ليا ال lien بغا ندخل ليه ما كاينش هذاك ال site. مني دخل عطاوه واحد المهام طاف طاف، المهم ربح شي 30 دولار. 30 دولار قال له راه لا بغات تخرجها يمكن لك تخرجها. قال مزيان هاد القضية، هاد الناس هادو ما عطيت حتى ريال، ولا بغيت نخرج هاد الفلوس يمكن نخرجهم. قال لهم كيفاش الطريقة ديال نخرجهم؟ اش داروا له؟ داروا له باش يخرج فلوس على طريق باينانس، باش يحولهم ل USDT ويبيعوا لشي واحد. المهم الناس اللي فاهمين راه غيفهموا هادشي. باينانس هو واحد المنصة يعني كبيرة كيخدموا فيها التعامل، ويمكن تجبد منها الفلوس ولا اصلا هي في ال noir تيخدموا بها في ال noir. اي واحد عنده شي فلوس كثيرة بغى يبيضهم تيدوزهم من باينانس. المهم هادشي قصة اخرى ما علينا. خرج ديك 300 درهم وينشط، قال مزيانه. قال له بغي نخدم ثاني، قال له ودي لا بغيت تخدم راه رجع هذيك 300 درهم باش تخدم بها، وغادي يجيوك مهمات 50 مهمة. رجع ديك 300 درهم، بداو كيخدم في دوك المهمات، كيفتح المهمات طق طق طق، تيخرج في واحد تيخرج في واحد المهمة رابحه بحال محظوظة، مهمة محظوظة تيسميوها هما. تيتواصل مع ديك خيتي قال لها واش خرج ليا؟ قالت له انت محظوظ كذا من هنا. المهم ربح شي 1000 درهم. قالت له لا بغات تخرجها خرجها، ولا خرجها. هو يقول تيقو ديال بصح، هو يقول صافي القضية راه فيها الربح. ولا تي نفس الطريقة تيخرج في مهمة رابحه، تيقولوا له لا بغات تكمل هذه المهمة خاصك تشارجي 2000 درهم. هما عندهم اصلا خبره في الذكاء الاجتماعي، هما عندهم خبره يعني في علم الاجتماع، هما كيلعبوا لك على العقلية ديالك، يعني كيوهموك وكيغرروك، ما تبقاش عارف اش كدير، ما تتفيق حتى تيتنصب عليك. ها باش نقول لكم دوك الناس اللي تيقولوا حنا والله ما دار بينا ولا دار بك اصحابي، ولا ما دارش بك حتى غدار بواحد اخر. هادشي علاش انا تندير هاد الفيديوهات. المهم بقى معاهم كل مرة تيزيد شوية، تيبغي يخرج يقولوا لي لا خاصك تكمل المهمة. وصل معاهم 5 ديال المليون. وانت ولا انت اللي تتفرج في هاد la vidéo، une fois تجيك شي طريقه بحال هكا، ولا شي يعني شي شخص يجي بحال هكا، فكري مع راسك انا اشنو زعما المهارات اللي كنعرف ندير اللي هاد الناس قصدوني. واش بنادم ما كيعرفش يبدل حتى كود ديال فيسبوك وبغى يصور 3 المليون 4 المليون في يومين؟ شنو كدير؟ قاري ال programmation، كدير design، كدير. اش كدير؟ كدير affiliate مع شي site معروف؟ اشنو كدير؟ كدير التداول؟ كدير شنو كدير؟ ما عندكش حتى موهبه، حتى skills في ايدك، وجاو قصدوك. النصب النصب، هذا scammer، غير يجيو يقصدوك نصب من الاول، اعرفها. هادشي شكون تيطيح فيه؟ دوك الناس اللي موهبين، راه بالانترنت راه غادي عنبرك، غادي الفلوس. ما كاينش هادشي، نسى، ما كاينش هادشي، راه بحال كنت تمشي الفلوس. هاد السيد قلت لكم اقسم بالله 3 المليون ديالو و2 المليون شدها من عند خوه باش بغا يكمل. زعما ملي تيصيفط ليا انا ال compte ديالو، ال compte ديالو دايرين ليه فيه الفلوس، ولكن داك ال compte راه يمكن انا نصاوبو، راه يمكن انا نكري site web وندير لك 300 مليون الف دولار وندير زيروات وندير قدام الرمز ديال الدولار، يعني راه في ال compte ديالك ندير حد سميتك. داكشي راه programmation، ارقام وهميه، ما كاينه حتى حاجه، بحال اللعبه. تيقول لي راه خويا واش نعطيك الكود تخرج ليا؟ قلت لي صاحبي صلي على النبي، الله يخلف لك، الله يخلف لك، انا عشت هذاك كله، الله يخلف لك. شحال؟ قال لي 5 المليون. قلت لي الله يخلف لك، اجمع غير ما تبقاش يعني طامح، راه غتجبد شي حاجه، انسى وما بقيت تزيدهم تاريخ. سير مسح هادشي واعتبرها تجربه. الناس تيقراو بمليون الشهر، تقريتي ب5 المليون اليومين. هادشي علاش الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هاد la vidéo، لانه الطرق ديال النصب بزاف ومازالين طرق اخرين انا غنبقى نهضر فيهم. انا anti النصابه، دابا غنبقى في مناج دوا معايا شي واحد، واللي عنده شي قصة بغى يعاودها يصيفط ليا يعطيني les détails ولا تا غندوزها، باش بنادم يبقى شوية غير يوعى، بنادم يبقى غير يوعى شويه، لانه شاد التليفون في يدك راه كتسحاب تا صافي غتبرك على البوطونه غيبداو الفلوس وال compte وجري واللامبورغيني. والله سهرتي الليالي، واللهم ترونتي في حياتك لا دخلتي درهم بتماره. ملي تصيب راسك تضرب تماره عرف راه تدخل الفلوس. اما ديك اللعبة ديال صافي برك هنا دير هاد المهمة غنعطيوك، وهادي غير طريقه من بين بزاف ديال الطرق. ما بغيتش نطول لكم في la vidéo. المهم هذه هي الطريقة اللي كانت ديال النصب، وهاد الناس ماشي مغاربه، هاد الناس من شرق اسيا، من دول ديال شرق اسيا. une fois تصيب شي واحد صيفط لك من دول ديال شرق اسيا وتيقول لك حقا غتخدم معانا غدير هادي من هنا، bloquer الزمر، bloquer، ما تفكرش جوج مرات، bloquer داكشي. راه يصيفط لك ال lien، اقسم بالله تيندمك في حياتك، يقلب لك حياتك. يعني السيد قلت لكم خدام في الحداده ديال الدنيا، 5 المليون ما تيجمع، ما غيجمعها على واحد 5 سنين ولا 6 سنين، مشيت له فرمشة عين، راه حماق، راه مشى حماق. عاد بقيت نصبر فيه وتنقول له شوف راه شي راه تيوقع، راه مشيت حتى الاول ومشيت حتى الاخر. المهم اخوان تهلاو لي في روسكم، لحقنا النهاية ديال الفيديو، مبغيتش نطول عليكم. بارطاجيو la vidéo باش ما يبقاش حتى بنادم في هاد النصب.